وإنهم لكاذبون. نعم. لا تعطلنا يا أخي بارك الله فيك، أنا عندي على رأسي، ولكن لا تعطل إخوانك. الوقت ليس لك وحدك، الوقت ليس لك وحدك، لا تظلم. لو أخذت الوقت وحدك ظلمت. عندي كثير ينبغي أن أؤديه، فارحمني وارحم إخوانك بارك الله فيك. أعزك الله، وأنا أشهد الله أني أحبك في الله. أحبك الله الذي أحببتني فيه. اجلس يا أخي بارك الله فيك. أعزك الله ونفع بك، أعزك الله ونفع بك وصرف الله عنك. وأشهد الملائكة وأشهد هذا المجلس المبارك مجلس الذكر أني قد اشتبه علي في أمر الشيخ، وأنا أستغفر الله وأتوب. سيب، دعه قل يا أخي، قل. نعم. قل أكمل هذا الكلام. هذا مطلب شرعي. أكمل الكلام. نعم. اشتبه عليك أمره ثم تبين لك أمره على خير. كذلك نعم. بمشيئة الله فاجعلني في حل. نعم. نعم أنت في حل. وأريد منك نصيحة. وأسأل الله تبارك وتعالى نصيحتي لك هي نصيحة الله تبارك وتعالى للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وصيتي لك اتق الله وكفى بها وصية. نفع الله بك. ثم نكون لا بأس سأذهب إلى الوالدين تركتهم في الجزائر. لا بأس. وأنا مقصر في أمر البر، يعني أسأل الله أن يرزقك بر والديك والزوجة والولد، وأن يرزقك الله الوفاء. أنا أسترشدك لا أدعي فوق علم الله عز وجل. أسأل الله أن ينفع بك. هل تنصحني بأن أذهب؟ كما استخر الله تبارك وتعالى في الذهاب وعدمه، وامضي لما يقدر الله تبارك وتعالى. شفاك الله وعافاك. أسأل الله أن يشفيه وأن يعافيه. لا بأس يا أخي بارك الله فيك. لا عليك، لا عليك. نفع الله تعالى بك وأحسن الله إليك وأفضل الله عليك. وجزاك يا أخي. الله جل وعلا